الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صحيح صلوات سيدنا ونبينا بقلوبنا وشفيع مولانا بالقاسم محمد صلى الله على محمد وعلي محمد وعلى وزيه ووزيره وخليفته وابن عمه علي بن أبي طالب اللهم صل على محمد وعلي محمد الصلاة والسلام على الجليلة مخدومة المهرومة أنا حق ميراث أبيها التي قالت سبت لي مصائبا وصبت على الأيام المسرن الليالي الصلاة والسلام على الحسن المجتبى الذي باسم الجفا الصلاة والسلام على الحسين المظلوم مقتول بلا جرم ولا خطا في أرض وكان زين العابد مريضا وكان باكر صغيرا وكانت زينب مخيدة من الكربلاء إلى الشام أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى سوري صلوات सब तारीफ